لحقوا الكورونا خاوتي، كاين في كورونا حرق من الجزائر لهنا. والله غانا جبت السلطة يا اسلام. ايش اذا جاب له السلطة ما على بالوش بلي الفكرونه، قال له واش تاكلها؟ المسيلة، اهدر المسيلة. لا. اسمع اسلام. قال سيدي حوس حاشاك في سطاله بوبال هكذا، شاف السلطة تخلع، قال لي دي السلطة والله. قلت له ايه، قلت له واش غادير بها تعشى بها؟ قال لي لا لا، قال لي من ديال الفكرون. قلت له واش بيه الفكرون؟ قال لي جبته معايا. واخا انا ندب، قلت له جبت الفكرون، قال لي جبته معايا. والله يعطيك، الله يعطيك الصحة. يا حرد انا. انت كي واش شفت جابك الفكرون المسيلة؟ واش جابك لاوروبا؟ واش يا خويا خليه يعيش، ولا الفكرون ما نحقه يعيش ثاني ولا انت بن عمي انت تحرموا. واش جابك؟ اسمع اي سي هذا جاء لا. اسلام قال لي 40 سنة ندمت عليها في البلاد. اسمع، انا شهرين جبتها في الجول اسلام، حكايتي شهرين جبتها في الجول، ما حوس ما طلعت ما هبطت. اسمع اسمع، انسان زوالي مطربق، عندي طوموبيل نخدم بها، الصباح نروح نفرودي نلقى بوليسي وقف صباح على صباح ربي، نلقى بوليسي واقف على صباح ربي في الباب. اسمع، نلقى بوليسي واقف في الباب يصفني ب procès ب 400، الراعي من الراعي من نروح نفرودي نظل نخبط نعطيها له العشاء ونجي نروح. ولا عندي livret يا اسلام، عندي livret عندي زوج نساء مطلقين، طلق زوج نساء. عندي زوج نساء طلق. انا صور 15 مليون، قلت روحي نخلص 300 كل شهر. استر الله يا دكتور. طبقوا اخويا طبقوا. يا على بالي طاباكو بصح استر ولا live. بس يدخلوها خاوتي وطابة طابة رولي. ايه يعني قلت له اسمع. قلت له على live. هذا مسيلة. طلعت هبط، طلعت هبط، لا تحناش ولا تحناش. ولا تحياتنا لولاد حناش. اول حراق من البلدية ثانية. ولا اول حراق يا اسلام. خلينا نديباني نمشي بتاع المسيلة، روح على المسيلة، روح روح. هاي طلع حبط، طلع حبط، شهرين قلت لك. ايه حبس، احكي لنا واش كنت تخدم في البلاد. يعني قلت لك نخدم فروده. معليش، شحال بعد 40 سنة وشي الحاجة اللي خلاتك تحرك في عمرك 40؟ 40 وما خممت فيها، شوف. هروح ما كنتش ناوي تحرك، كيفاش وشي الحاجة اللي خلاتك تحرك يا المسيلة؟ والله ما كنت ناوي نحرق يا اسلام، المهم الظروف الله غالب. لا لا، كيف احكي لنا تخدم؟ واش كنت تخدم، كيفاش كانت المشيه، واش كنت تخرج. كنت نخدم فرود، نخدم فرود. عندي 65 تسوى 60 مليون. نروح نخدم فرود، نهار نخدمو على بواسه ونهار نخدمو ليا، نهار نخدم نص تديه طوموبيل ونص تديه هنا ونص تديه لي شاشره في الامان. لقيت روحي نصور 2 ملايين ونخسر 4 ملايين في نهار. والمشكل وينه؟ يا عمي البوليسي نقول له والله راه الله غالب، الواحد راه لو كان جا عنده راه ما يجيش البلاصة هذه يعني من الاخر. واش يدير لك البوليسي؟ واش يقول لي؟ يقول لي ربي يسهل، ما عندي ما ندير. واش ندير انا؟ نروح نبيع الحب؟ قلت له نروح نسرقه، واش ندير انا؟ يخلينا ناكل الخبز والله. قال لي الله غالب انا ما عندي ما ندير لك. يا قلت له خويا انت ما عندك ما دير، دوك ندير انا. تاي سما مازلت ما تيرش عليا هكذا برك، وانا حي، دوك نتيري على روحي في الماء. واش بينك وبين البوليسي؟ واش بين البوليسي؟ هو البوليسي على واش؟ يا ديرونجيك يا سلامة، خليك تخدم، نخدم en noir، انا نخدم en noir. اسمع. حلت ولا ضوء أنا ولا قهوة. فيلم ولا طون لا ورقة حتى سيزون 5 عرفتهم. اسمع اسلام، ركب معايا واحد مسكين. هروح. قال لي وصلني الباطوار، راهم يعرفوا ناس الباطوار، البرجه ما يعرفوا الباطوار. ركبت معايا في الطريق، قال لي ولدي معك فيها طز، قال لي عندي خويا يحوس يحرق منا ويحوس يروح على الترك ومنا. قلت له ليه خليه يروح؟ قال لي ومنا ومنا والترك واعرة. قلت له روح معاه هنا. قال لي قول والله، قلت له والله غنروح معاه. قال لي هيا نديك خويا، رحت ليه. تلاقينا، واش راك بخير؟ قهوينا ça va bien. قال لي، قلت له حاب تروح؟ قال لي ايه من هي. قلت له كيف نروح الترك؟ قال لي ايه تفاهمنا. يا قلت له قال لي عندي صاحبي، قلت له مريقله احنا في ثلاثة يسمى courage. دفع ال passeport. سنة في غاية يخرج لي. بعد واحد كاين صحاب اللي يقول لك اودي يكون رحت فيزا منا سقسيت على الفيزا 150 160، وانا عندي طوموبيل تسوى 50 مليون، 180، واصبر وما نعرف كيف راك تعرف. اسمع، هيا احنا في ثلاثة تفاهمنا طاف طاف، هو قالوا لي الترك واعرة ومنا والطريق ومنا ومن هنا. اوجموا الفكرون هو. وجا الفكرون رجع. عندك هنا هو الفكرون. الفكرون يا اسلام. هو الفكرون. الله وش اسلام. وش مانجا. السلام عليكم اسلام. اذا جابوا لي ها. يا ولدكم تحكيوا عليها اخويا اللي يجيبكم. لاباس اسلام. اسمع، والله هي المنطقة اللي نسكن فيها غا معمره كيما هادو مساكن، غاضوني كي خليتهم، كان يكون لهم كارطونه منهم جبتهم عاشوا حياتهم. لاباس اسلام. واش يا حبيبي؟ والله نعمه، وانت bien؟ والله رانا لوزة، انا مع المسيلي ولا شحال نقول لك. اوه les hommes هذوما اسلام. اسمع اسلام. Vado mattina. Sì, aspetta. شو كم minute. اسمع اسلام. اخ هذه. OK، قلت لك هي. انت دقيقة برك، عندنا سؤال هم يسقسيوك فيه، قالوا لك انت متزوج زوج مرات، صح صح ومطلقها؟ متزوج. إيه، مطلق. والله زوج. زوجتهم مع بعضهم ولا كل وحده وحدها؟ ولا لا، كل واحدة وحدها. وحده طلقت. ها. لا. انا طلقت يا عرب الخطر عربيات. المشكل فيك ولا فيهم؟ يا ربي اللي على بالو، كون جا المشكل فيا ما نلحق لاوروبا، راني نموت في البحر. بخ. اوي اوي. اسمع، الاولى عندي مع زوج ولاد والثانية عندي مع الطفلة. الاولى الزولاد. ايه. والثانية طفله. والثانية الطفلة إيه. وخليتهم بيهم باب الجراوي وحرقت. لا لا، مطلق، لا براسي. يزوز ويطلق، زيد يزوز ويطلق يا اسلام. هي هذا راك يديرها تغري في اوروبا بالزواجات هذه. Normal، وراه المشكل. اسمع، ممكن تجي، اسمع، أو ممكن كاينه بنت الحلال هنايا كش ما تبعث لك تقول كاني طالبه الحلال، أو ممكن. لهنا. هي هنا من بعد تلقى message تقول كاني بنت الحلال، راني طالبه الحلال، ما ادري. والله يا اسلام، والله غنتفاهم معاهم هذو، متهني. اسمع، خلينا نكملوا الحكاية. روح. تلاقيت مع ثلاثة ذوك، زوج البرايتيه. هيا طف طف، درنا ميعاد، قالوا لي كيف، قلت لهم ولدي تاع الترك، لا لا، طريق واعرة وديك، نروحوا اخويا نحوسوا عليها بذرعينا بكرعينا، نروحوا لاي شط نحوسوا عليها. قالوا لي OK، قالوا لي روحوا في الطوموبيل تاعك، après كي نوجدوا الحرقة ونوجدوا نتاع نبيعوا الطوموبيل، وراك تبيع الطوموبيل وروحوا خلاص. قلت لهم معليش، تفاهمنا بالخميس. غدوه الجمعة كاين سوق في بوسعاده يعمر، لك تعرفوا normalement تسمع به، يعمر بالجمعة. العفو إيه. وهي كي تجي الحكاية راها جاية يعني. كيفاه؟ صباح نغسل الطوموبيل ونتكل على ربي بوسعاده. ديت واحد صاحبي، زوج كلمات بعتها. قداش بعدالهم قداش؟ بعتها ب 65. جابت. جابت. اسمع، عيطت للجماعة قلت لهم الاثنين ان شاء الله نتكلوا على ربي، راني بعت الطوموبيل يجي السيد بارك مباريلو بالحد ونتكلوا على ربي. قالوا لي OK. قالوا لي الطوموبيل كيف تبيع فيها اخي، تفهمنا نروحوا فيها. قلت لهم ولا نروحوا الطوموبيل ما حضرش، ما نروحوش، يروحوا بالسطوب وربي رحمته. جا السيد كاتبته سلكني، روح ثم direct البنكة، صرفت ثم euro direct، رحت من تحتي، والله ما خليت ورقه. اي ما وليدي. اسلام اليوم شبع ضحك. هي مسكينه والله عباك، والله اخوتي اقسم الجزائر. كعب حجر يا اسلام، كعب حجر. ماناش موجدينها برك تاني، ولا غا كنا نستناو في نهار نطلعوا معاك. اسمع، l'essentiel. نرجع للجزائر على قعدتك مع هذا العباد هذوما، قسما بالله. اوه اسلام، اسلام. يعرف العقلية. اني اسمعني، مستمتع اسلام، انا كي نحطه قدامي يعني كان ونريح. يغير منك انت. اقسم بالله كي نحطه قدامي ونقعد اسلام نقصر صح، قسما بالله. اسمع اسلام، والحاجة اللي تعجبك شت النية هذيك الصافية هذيك اسلام. يا صافي. تحسها. ناس المسيله الله. اقسم بالله النية الصافية هذيك تحسها اسلام. هي. اسلام قاعد يقول لي، وانت يا اسلام تقول لي المشكل فيك ولا فيهم. اسمعها. ايه. هيا رحت من هنا في جيبي وتكلت على ربي، تلاقينا لحقنا طلعنا العنابه direct. عنابه هبطنا في ال port، ال tour الاول في الشط ما عجبنيش، هو قلت لهم يا جماعة هذا مش ما هو الشط، ما ريحتلوش. ما يشافار الشط هذا. او قالوا لي انت، قالوا لي لا دومت هكذا ما غنقعدوا ندوروا وخلاص. قلت لهم انا ندور ورا المشكل. طلعنا بدلنا الشط، ندوروا وريحت في الشط، شوف النفس نتاعي ريحت، عرفت باللي الطريق هنا، خلاص. المهم ريحين قداه، ريحت 4 ايام، 4 ايام وانا حنا وانا نفرز في الامور ثم. قلت لهم ما ديروا حتى حركه، كش ما كاين جديد منا انا ندبر راسي. قالوا لي OK. هو اللي مديري جاها اسلام. اسمع. مسطره. مسطرة. هيا تلاقينا واحد طاف كشما منا، قال لي كاينه منا، عيطنا تلاقينا في قهوه، كيفاه منا من هي. قال لي السوار قد عندك؟ قلت له تحوس السوار قد عندي هنا، عندي مليار راح نعطيه لك. قول لي قد تديني؟ قلت تحوس السوار؟ قلت له بيتك سراق، هيا وفرق الصوب. قال لي كلا منا قلت له لا، قلت له كيفاش الشخصية السوار قد عندي؟ قلت له خوتي عندي كامل. مليار. كامل كامل يد واحده، مدوا لخوكم، كبسوا يا بشر، مامي كبسوا يا بشر، كبس يا مواطن، partager، تفاعل مواطن معايا. معايا. يا بشر تفاعلوا معايا يا مواطن، حاشاكم حاشاكم، ايه. يستاهل الاسلام خويا. نسينا يستاهل. قول لهم طه يكبسوا، طه نشوفك طيسم، قول لهم كبسوا يا بشر. هيا ابدا. اي كبسوا بشر، كبسوا كبسوا، راه غدوه العيد، والله غير غدوه العيد. الاسلام اسلام، سامحوني كي قاطعت. نمشي وقف في الطريق، من بعد يدور لي يقول لي الروجيه انت انا تسمى هكاني في الفايده، نقول له في الفايده. يوصل يعني ما ماتش. اسمع، راني جايك. ايه. تلاقيت صاحبي مريح وحده، والله قلت هذا نروح نسقسيه. قلت له وديك شما منا طريق ومنا ومن هي، لخاطر خلاص قلت له راه مسكره يعني، وعندي طفله مريضه يا اسلام، ادعينا ربي يشفيها ان شاء الله. ربي يشافيها ان شاء الله. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله. قلت له وديك شما منا طريق ومنا. قال لي ودي اعطيني ال numéro تاعك، علاش شكون عيطك؟ عطيته ال numéro، والله بالفعل المغرب عيط لي، قال لي ارواح. جاب لي السيد، قال لي كيف الطريق منا؟ هما يقولوا العربون، الحراقه كل يدومونديو العربون. قلت له انا لا عربون لا والو، انا الصباح نركب تخلص، كنحطو كراعي في البوطي تخلص اخويا. وراجل قال لي كيفاه ومنا؟ قال لي شي GPS l'essence ولا؟ قلت له تسنى فيا باش نعطيك انا شي GPS. انا الصباح تلقاني يا خويا واجد بصواردي بصحاب مع صحابي، يعني متهني. قلت له صوارداتك. يحشيها، يجي يحشيها لك ليك انت المسي بي، يحشيها البرايجي. قال لي والله يا geste هذه ما درتها مع واحد. قال لي بصح معاك روح لا لا، وانسان vraiment يعني الله يعطيك الصحة وان شاء الله راه في ضيق، ربي يعطيك النية الصحة. تاعو إيه؟ راجل نيته والله، زعيم. نيته. والله غير والله زعيم. نيته وصلاته هذا والله، باش تروح انت العنابه تبدا تفتش على طريقه، هذه jamais صرات. قلت لك شهرين جبتها في البوله. حكى لي كذبت يا اسلام، تقول لي كذب رحت اخوتي على وما على كانش ربي. اسمعوا اسمعوا، اي ما كانش واحد يروح الولاية ويهز دراهم يقول لهم الحرقة، اي ما كانش يديو لهم. إيه. راجل. اقسم بالله واسمع. تحت وسوا منهم حطوهم دولة. اسلام. ثلاثة اللي حوسوا يسحرونا وما قدروش. انا يعني طيحت في ولد الفاميلة. راك مسمع. طيحت في ولد الفاميلة. ايه. هيا طف طف ضربنا موعد، جماعة واجدين، رجال فينا طف. الصباح ركبنا معنا واحد سطايفي وزوج برايجية وزوج من الطرف. تكلنا على ربي. dédicace العبد خويا القيدة خويا، تحية خاصة. ما تهضرش اسمه هو. تحية خاصة. انا قاعد سربي غير في l'essence، قال لي تساميني من سربي لي غير l'essence مني خلاص البيدون نرسل ال tuyau. قلت له عليا هاز موس قد مني خلاص tuyau مني نشوف البيدون تنصب دبي. ايه. هيا جبناها. وش من موتور؟ 40 ولا 40. إيه، مختي فجر. سمر. مال في 505 يا اسلام يقول لك. انا كون لقيت في ال 15 نمشي في ال 15 ماشي. انا déjà 800 يا اسلام وش بيك؟ والله العظيم. في قداش كنتوا؟ في 7 برك، في 7. لا باس. 7 والموتور نظيف ربي يبارك السيد كيما عطانا les détails تاع ال matériel لقيناه. 60 مليون 70 مليون كل واحد كيفاه. انت قل لي. اكرم خويا ميرسي العزيز. اسلام خرج بلا 4. ردي له l'abonné، رديت لك l'abonné اكرم. ايه. خرج بلا 4. عيطت لي العجوز قالت لي وقت تجي؟ قلت لها الخميس. قالت لي ما انا نوجد لك شخشوخه. قلت لها وجدي ان شاء الله راني الخميس ان شاء الله نجي. الخميس. اسمع عندي صحيبي dédicace ليه مامي. ايه. تحية خاصة ليه. تحي خويا تحي. contact معاه فرات، هو يسمى غير هو برك اللي يدير يجي في الامور. ايه قال راني ركبت هاني مشيت هاني منا. تكلنا على ربي على 7 تاع الصباح ركبنا. هيا ديمارينا. ديماريتو في ضوء النهار، نهار هكا وانتم ديمارين. ديمارينا سلكنا لحقنا للساحل تاع الطليان، البحر طالع طالع برك. المهم خلاص الجماعة déjà نشفوا، ما كانش اللي بقى فيهم حاكم روحو. الناس كل تبول على روحها. خلاص ما تبقاش الرجله ثم خالي. يا راجل ولا يا الرش قاعد يطبع لنا وجوهنا وش بيه. اسمع الفلوكه كي تطلع من قدام انا نحس في روحي بطي قاع البحر وخرجت. قلت للشيفور، قلت له l'essence باش كيش لحقنا طاح علينا الظلمة جويس 5 والله. قلت له l'essence مستحيل يلحقنا الجبل ديك الجبل نشوف فيه قد البيضاء. قال لي ضرب النحو واسكت برك. قال لي شوف ما تقابر طيارة فايتها coptère، روش. اسمع وديك المصيبة، اسمع المصيبة الكبيرة وين؟ هاني جايك. طيارة فات ضربتنا بالضوء. شافتكم طيارة؟ سينالينا. باش سيناليت، باش روشت؟ بال gilet. كيفاش دير؟ كيف ما فهمتش كيفاش؟ هاك فوق راسي وندور. اي ما كانش اللي فيهم، خلاص عاد كل واحد يقرا، واحد يسبح، وواحد متنا ولا مازلنا، كل واحد واش يقول. اسمع السطايفي الاخر قالنا شيخ واحد الجبل، قالنا روح حطوني لهاني وخليني نريحوا ثم شوية ومن بعد نديماريو. يا واش تريح؟ قلت حنا غلط. هيا شوي شوية جات coptère، ال coptère بدات عندنا دوره 5 دقائق طاحت علينا la marine. قلت له يردوك البلاد، خفت يردوك البلاد ولا ما خفتش؟ غاب على العقل برك. ها روح. نطلوا la marine زيرونا الاخر السفينة ضربتنا direct photo. اسمع وتبسمت لنا واحد التبسيمه واه عرفت بلي في بلاد الامان. منين هبطت السلومه انا اللي جبته الاول فوق. جماعة القش قالوا لي، قلت لهم خلي القش يروح. المهم نشوف انا برك، انا خلاص. ها يا جماعة ما تكونش مخين وانت. المهم طلعنا لاباس الكونا، عطونا ال gâteau، ال fromage، الدنيا، عطونا بدلنا قشنا قدامنا. الصيف ذاك اخويا ما لقاش وين يبات ومنا ليلة. الروجي لقيته ثم الروجي déjà جيت قدامه انا بنهار ولا بزوج. قعدت الصيف ذاك وحده هكذا من هيج مع زوج برايتيه ذوك، داروا ال kit، demandaو اللجوء ومن بعد داروا ال kit. بعد ما داروا ال kit بانت لهم يخرجوا لفرنسا، هما زوج في بعضهم وواحد متكل على واحد باللي نقولوا يعيش. شغل معول عليه. معول عليه. قال لي احنا نديرو kit. قلت له خويا ربي يسهل، انت راك جيت اوروبا كل واحد راه عنده un pied في راسو جاي عليه، بانت لك فرنسا. انت لا على بالك، لا انت ما تعرف لا kit لا لجوء لا. اه لا لا، فارس فيها اسلام، هو فارس. قول والله. والله غا فارس. كيفاش تعلمت المعلومات؟ يا المعلومات هذا قبل لا نمشي من هنا. جيت تحشيها اللي مسيت تحشيها. جيت تغيبها له ولا؟ والبرج. اسمع. ما جماعة كي جاو لقاو، راك تعرف الليلة الاولى نبات ما كانش منا من هي، راك تعرف la misère تاع ال centre. هو قالوا هذه مش اوروبا هذه اللي جاية حنا يا صاحبي. الميزيري. ريحوا بارك، قلت لهم تشوف صبروا شويه. مليحه. صبر على صحتك. اسمع، قالوا خويا نديرو kit، قلت لهم ربي يسهل، ما نقدرش نقول لك ما ديرش ولا دير ولا هذه حياتك كنت اللي دار kit دار. المهم زوج دوك داروا ال kit البرايتيه. سطايفي ذاك قاعد وحده منا غاضني، قلت له ولدي دير لجوء ريح tranquille وخلاص، هاكا معايا اللي يفرج ربي وخلاص. جا الروجي هذا قال مي داير لجوء ثاني معنا، قعدنا حنا في ثلاثة جماعه. زوج دوك اللي جاو معايا من البرج، واحد قلبه مش مليح normal، انا ما عندي ذاك تدراك يسمعها خير في ال live. او راح يهضر direct في الوجه اسلام. انا والله ما نعرف ندرق الروجي، راك تعرف العقليه. هذاك ما عرفش ما داير شر في حياته، والله ما على باليش انا. Oui. Aspetta. اسمع، جينا كي لحقنا صاحبه كي داروا kit صاحبه عطاها فات وهو هو حكموه، وهو المشكل وين هز ال passeport تاعو، ال passeport تاع صاحبه. حكموه بيه بصاحبه، بيه بال passeport تاع صاحبه. صاحبه راح وذاك حاكم باسبوراته وحكموه. قالوا واش راهم يديروا لنا؟ قال ما بطوني البلاد انا، ما ملي راح صاحبي خلاص. حكموا ال passeport وقالوا له روح لل centre غدوه convoqué، وقالوا غدوه روح لنا ال centre، يا روح لنا la police للياري. جينا لل centre، قلت له انت ليه جيت؟ قال لي ما يظهر لي نروح على، قال لي تباني نروح. قلت له وين تروح؟ قال لي نروح البرج. قلت له يا اخي غير البارح جيت وش حكايتك؟ قال لي اكتشف صاحبي راح وانا قعدت وما صبحت ليش. اه لا لا. بس هاش وين يقول طيب ضحك قتلنا. يا والله غير يسلمها يا ربي. والله كسر ضحك هي دي. اسمع، قال لي ما صلحتليش، قلت له بسم الله يفتح الرزاق، هذا وين جينا عدت ما صلحتكش. اصبر برك يا سيدي اصبر، ربي رحمته خياك معنا دير ما يخص والو، تاكل ناكل ما كانش طبعا. ومولا ربي وبشوي بشوي راه تفرز امورك وراك تروح وتلقى صاحبك ذا وانت تخدم على روحك ويخدم على روحه. هذه يد هو قال لي روح، قال لي عندي هربيك ان شاء الله كي نعود المرة الجاية بيحوش. انا عرفته باللي مدعي، قلت له ثم مع اسلام، قلت له انت والله غا مدعي، قلت له يا رسمي دير حاجة في حياتك. اي باي. ها روجي والله قلت له اسلام ثم قلت له انت مدعي، قلت له هكذا بنت باللي مدعي صح. إيه قال لي نبات، قال لي ما صلحت ليش، قال لي نروح ومن بعد عندي هربي نروح نبيعها ومن بعد نمشي. سلامة وصاحبه قبل لا نركبو قلت له هذا يروح ويولي. عرفت. قبل لا نركبو. والله غير قبل يركبوا قلت له هذا يروح يولي، انتم مش كيش يقعد في اوروبا وصح. قعد كان jour خويا هبطوه، عيط لي صاحبي مش نهضر معاه في التليفون. عيط لي هبطوه يا عيط لي إسلام. والله هبطوه، عيط لي صاحبي قال لي صاحبي في المطار. هذا مدعي شر على بالك، اقسم بالله هذا مدعي شر. يا قلت له اسلام، قلت له رسمي داير حاجة في حياتك. مدعي. قاعد معايا سطايفي، ربي سلط عليا واحد العباد هكذا يعني، ونحمد ونشكر والله ما نرقد. ويبا اختي اسلامه كبسوا يا بشر كبسوا. يا وحنا انا مقصرين بلا بشر ولا بالبشر. من ربي يسلط عليك عباد هذيما. اسمع، يجي سطايفي ديك هاي انا راح التليفون تكون شمخ ب l'essence وديك تحرق في شو راح. قعدت نهضر مع هكذا مع صحيبي هكذا باش نعيط للدار راني bien وديك. هاي عيطت للعجوز، قلت لها العجوز ça va؟ قالت لي bien. قالت لي وراك ما جيت؟ قلت لها راني في اوروبا. قالت لي نهار انت قلت لي وجد الشخشوخه. قلت لها كولي انت يما بصحتك. قلت لها كولي انت بصحتك. هاي l'essentiel. يجي سطايفي ذاك، المهم ساعة ويعيط لي بيو هكذا، ساعة ولا تعيط لأمو bien bien ومعايا ومنا ما يخصو والو. c'est vrai والله وروج والله دايرو كي خويا. يا والله تمنى. قلت له شوف ليا اخطيني الحوايج المشاكل انايا اللي خاصتك هانينا، ما تجيبلي شر الناس وما اخطيني الحبوب، اخطيني الدواء، اخطيني الامورات هذيك اخويا، واللي خاصتك والله ما يخصك حاجة اخي. انسان réglo هو اسلام، هك كي لك ولا هكا هكا خويا العزيز، هك dévier معاه كيما هكا c'est bon لي كذا. جينا هيا هزونا transfert مع بعضنا انا والروجي هو، قلت لهم انا روجي ريح تروح معنا، نروح في ثلاثة نديروا l'asile انا مع بعضنا صاحبي المليح انا عايشينها وخلاص. الحقنا خويا لهنا، جابوا معنا زوج نيبال، ناس ما شاء الله والله محترمين، يعني شوف قلعة الماء ما يشربكش منها. جابونا عطاونا chambre، المهم رقنا امورنا، حكمت له السرير بلاصة منا بلاصة منا en face ليا bien قشو نظمت امورو. هيا خويا نظاف هذوك، تكل على روحك، هذه راه غربه، ما كاينش امك ما كاينش بيك اللي يفرش لك ولا يغطيك ولا يجيب لك حبه الطوماط ويقشرها لك ولا. المهم لقيتو ما كان والو، اذاك لا يخلي طبسيه ويخرج ولا دوش يخلي ماه ويخرج، ولقى السعيدة هامله، السعيد عاد يروح بها حتى الطواليت. واش راك دير؟ قلت له واش راك دير؟ او قال لي ما مش يا راجل انا عايش في منطقة naturelle ما d'origine، كيفاش السيدة تروح بها الطواليت؟ او قال لي ما كاين. قلت له يعني مخليهم الروبوني تقيسوا يسيح الماء مدي قلعه وراح تعرف ابن عمي وراه. او قال لي normal. يا هذه المصيبة اللي جاتني. ينوض اخويا كاين واحد السي نيبالي يرقد فوقي الصباح، قال لي amigo oui، قال لي قلت له، قال لي راحت لي 35 قداه 35. واش قال لك؟ واش قال لك؟ 35 اورو، راحت له 35 اورو. ايه. ايه. ايه هنا يرقد فوقي هنا، والسيد انا يرقد من تحت ومن فوق. قال لي راعي بالك راه طاحت من تاعي ودي. قلت له ما كانش صاحبي. قال لي راه راحت لي. كاين واحد الطفل صغير لهنا والرجال يعرفوا ميكال. ميكال، واحد الطفل صغير هكذا عنده واحد 12 سنة ولا 16 سنة، ساعة ساعة وين يجينا ال chambre. قلت له ربما هو. هيا قلت له ربي رحمته. قلت له من هكا ما تزيدش خليه يدخل. جا الطفل هذاك دار بينا، قلت له ما تزيدش تدخل. عايش طايفي ذا. قلت له ودي قلت له tellement اسلام نيته صافية ربي يبارك. يا اسلام شفت لحد الان هكا. اسمع لحد الان مكشي يقول لي يا اسلام، يقعد يقول لي والله يا شاتي نتلاقى بالطفل هذاك 12 سنة ونطلب منه السماح، يقول لي تهمته انها من بعض ظني اثم. شغل ما كاينش. اقسم بالله يا اسلام. احنا في ربعه بركة يا اسلام، احنا زوج algériens وهما زوج نيبال، يعني باينين انا والله هو. عاد سطايفي قلت له رواح، قال لي شنو؟ قلت له ولدي الطفل ذاك راه اللي فوق يسرقوا سرق. يا وقال لي مش لا راهم سرقوا بعضهم. ياك قلت له صحابي سرقوا بعضهم. قال لي وين تركب؟ قلت له انت والله انا والله الطفل هذاك. او قال لي الطفل ذاك الصغير اللي راه يجي ما يجيش يجي هو. قلت له خلاص راني قلت له ما زدتي. ما زاد جا يومين طفل ديك زاد سكر اللي فوقو، سرقوا اللي فوقو يرقد فوقو. زاد سرقوا. ثاني راح زاد سرقوا، راحت له 200 اورو. قال لي amigo، قال لي انا ثاني راني داو لي 200 اورو يا راجل. قال لي والله داوها لي. هو هزا كان مشومر لا الفلا. اعطيته كيما اليوم العشوة، اعطيته قال لي غاضني، قال لي دخان والله ما عندي. اعطيته 10 اورو يا اخي. قلت له روح جيب paquet وارواح، وال paquet ذاك والله غير معول نعطيه له، يعني راه ربي. راح جاب paquet ونستنى فيه يرجع لي الصرف. راح بالصرف بال paquet. نستنى فيه يرجع لي الصرف، عطاني paquet والصرف. زاد سكر. تسكر في ال paquet هذاك. والله يا صاحبي، والله كيما نحكي لك، والله ما نزيدوا عليه في كلمه، يعني راه ربي، رانا في لا بالو هو بعد بالو بيك صادق، العبد باين. ولدي صادق 100% يا راجل، تا وجهك وجه الكذب. اسلم. إيه. عطيته 10 اورو ديك، راح جاب paquet. paquet في الطريق 5 اورو. نحيت منه 5. 5.5 يا اسلام، 6. والخمسة ديك راح شراها طرف. قاعد نستنى فيه، قلت انا مش راح يفيق روحه وانا ما عنديش. اي اي اي. قلت انا مش راح يفيق روحه ولا بديت نشك انا، قلت من هذا السيد اللي هذا صاحبنا. فاخويا كاين حاجة ça va pas. هيا من الاخر بدلونا ال chambre، بدلوه ال chambre. ايه. رقد فيها يومين، شرا واحد مسكين trottinette double V في كارطونه باش يخدم بها، مازال ما فرحش بها، مازال ما حلهاش وما ركبهاش، مازال démonte كارطونه. ايه. يهزها ويعطيها. اليوم ما بالش خبرو. اليوم. اليوم. افيرتيسمون في هاد الحسابة والله يا خوتي. كبسوا كبسوا الولاد. كبسوا لنا شوية الولاد، والتيك توك l'algorithme تاعو والله العظيم. كبسوا جاي كم العيد، كبسوا. كبسوا جاي العيد كبسوا. سمعت؟ ايه كمل. قلت لك والله غير ملي صك ال trottinette هذيك اللي اليوم ما زادش بان. ما زادش بان. ما زادش بان. على بالك بلي نقول خويا حاجة. حرق باش سرق trottinette. حرق باش يسرق trottinette، شتا خويا. كون قاعد في الجزائر كنت زيت ربعه منها. يركب واحدة يرقد واحدة، ينوض démarrer بوحده. ودركا واش ناوي يدير خويا هنايا في اوروبا؟ كون لا ربي يعطيني صحتي. يعطيك ربي. شوف نقول خويا، شوف نقول خويا، شوف نقول خويا زوز كلمات. نعم. اسمعني، شت بربي ان شاء الله باذن الله النوع تاعك انت رابح. الله يا رب. ان شاء الله. بربي ان شاء الله. نعم. انت رابح بالنية، والطفل اللي معاك رابح بالذكاء تاعو، ولاد فاميليا ومتربين، راكم رابحين باذن الله. يعيشك يعيشك. الرجي اسلامه. والله رابحين خوتنا كامل، دعيوا لهم دعوه خير الله يستركم. اليوم الاولى هنا لازم نهبطكم وعاود نطلع، ما فهمتش انا والله ما فهمت. اسلامه. شوف ما درنا شر في الناس، ما دينا رضيت الوالدين. باين هذاك. العجوز منين صد القبلة تهز يديها في زوج. انا كيما فتش على طريق الترك يا اسلام ورجعت، يما قالتها لي direct، قالت لي هاني شتي كيما رضيتش عليك، هاك رحتي ضربتي جبال، هاك عاودت رجعتي لل base. كان عليك وصلت. وبلا حلبتها اخلاق، شغل قلت لها بلي يماني في اي لحظة نقدر نمشي. اسلامه. مشيت الحمد لله. يخرجك الشيتري باش تقدر تخدم اخي هكذاك. ها. لا نخدموا بلا شيتري، بدعاوي الوالدين. والحمد لله. والله بدعاوي الوالدين اقسم بالله. نخدموا ما يخصناش. ناكلوا غير العزيزة ونلبسوا غير العزيزة. بربي ملاها اسلام. وين نروحوا اسمع، انا اللي قلتها لك مش فاهمني على هضرتي. هذاك اللي معاك رابح بالذكاء تاعو، هذاك وذكي طفل ربي يبارك، وانت تربح بالنية اللي عطاها لك ربي. واش فاهم مليح؟ على بالك الناس بزاف في اوروبا خاصة في فرنسا، انجح ناس في فرنسا هو النوع تاعك انت خويا، الناس اللي نيه وباهله ويمشيو بالصفا وما على بالوش. والخطر داير عليه والتخوبيث داير عليه، وهو نيه في وسط الناس ويعدي، هو يعدي الطريق. هي بصح قاعد يعدي يا اسلام، والله قاعد يعدي. يعدي يعدي يعدي. بالله قاعد يعدي. وانا والله اللوحة نجيبها في يعدي. الجول يا اسلام، وانا نحطها نجيبها في الجول يعني مثلا. والله كما والله نقول لك تعدي أخويا، يا حبيبي. هذا رزق من عند ربي، لا ندرقوها الحمد لله يا ربي، اللهم لك الحمد. وين راكم درك حاليا؟ مش من village؟ درك احنا في جهة ايسولا روسا اسلام، هذه تبع سردينيا. تبع سردينيا. ايه. قول حتى المانجا وعطوه استوديو وهو اللي قال. المونغا تاني قال لك عطاوه استوديو انا. المانجا عطاوه استوديو المانجا. ايه هو معايا هنا. دورت وهو يقلش في الفكرون تاعو وخليه يحوس فيه. لا. يا قال ليش بعد ساعة خرجوا يمشي شوية. ها؟ شفت كما حكيت لي، قلت لي يعطيوك استوديو وخدمه وكذا ودواء وكذا وكذا. الحمد لله كما حضرت معاك اليوم وغدوه عطوني استوديو يا اسلام. عطاوك استوديو. اليوم وغدوه راني لا. ساكن وحدي يا اسلام. معليش استوديو قول المرة تاعك وبنتكم يداويو ولا لا؟ هم يداويو، اليوم كانوا عند طبيب يا اسلام. او يداويو فيهم، متهلين فيهم كلش. bien catalogue. لا، لا. الحمد لله غلطه لا اسلام. اسلام نقاطعك في دي، شوف من هذا المنبر تحية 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 خاصة لكل مرأة جزائرية اللي تمشي مع راجلها في طريق كيما هاي. اللي حركت معاه هذاك على بالك. كيما خويا مانكا خويا. مش سهلة يا اسلام، والله ما هي سهلة. اسمع اسمع، في الغربة كي نشوف امراة جزائرية حرقت وجات يعني من الفقر ونتاع، اقسم لك بربي يا اسلام يعني غير نتحي لها نفرح لها من قلبي. وش رايك انت وش رايك في الناس اللي يقولوا على واش تحرقوا على واش منا؟ وش رايك انت في الناس هذوما اللي يقول لكم على واش تحرقوا وتخليوا بلادكم ومنا؟ وش رايك بكل صراحة؟ انت اعطينا انت بالفكرة تاعك انت. انا نعطيك الفكرة نتاعي وانت تعطيك الفكرة نتاعك، كل ما يعطي الفكرة نتاعو. كاين اللي ما لقاهاش وما يقدرش يجيبها يقولها لك، وكاين اللي لاباس به ما يحوسش عليها يقولها لك. كل واحد واش راه عفس اخويا، كل واحد وعلى راه عفس. كل واحد واش كاين في قلبه. واحد عفس على الجمر، وواحد عفس على القطن، وواحد كل واحد كيف راه عايش في الدنيا دي. كل واحد وعنده افكار، كل واحد عنده situation في حياته، ما تقدرش تمثل هذا بهذا مرة. كل واحد كيف. انا خويا شوف 40 سنة انا ما نقدرش نعاود حياتي في البلاد. الشغل انت لقيتها c'est trop tard، راح عليك الحال. ما نقدرش نعاود حياتي في البلاد. كل واحدة تنحي منك كراع، واحدة كراع، واحدة ذراع. السلام عليكم. كملها، هاو حابس هاو برا، هاو حابس هاي نفقه، هاو برا، هاو حابس هاي نفقه، هاو برا، اللي خلاص. la justice انا عشت فيها عمر. تعبت حالك، تعبت حبيبي. تربح. السلام عليكم اخويا. الحمد لله يا ربي، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. جبناها بذرعينا وحوسنا عليها بكرعينا، ما كانش اللي دار فيا مزيان تاع الو برك، راني فريتها لك الو ما كانش. على كلمة الو كانش واسلام ما كانش هذه. كلمة الو. سقسيناه الو. على واش حرقت، سقسيناه نعاودوا نسقسيك على واش حرقت. ظروف خاصة صاحبي، ظروف الله غالب، ما قدرناش نكملوها في البلاد. كانت عنده 505 يا خوتي هذا في البلاد. غير العوج برك. انا قلت لك نوض الصباح تخدم على روحك، وعندي ناس واصلين ونعرف ناس وفاميلتي في الدولة وكلش، بصح والله يا اسلام ما نقول للواحد مخصوص. حاجة المليحه اللي فيا نلبس ديما مليح، او ناكل باين. ديما مليح، مش تحت بواحد. اذا ربي ما عطاكش. 25 سنة يا اسلام. اسمع. 25 سنة جان. اسمع، نقول لك على بالي ياك مخصوص خدمة، بصح بربي ان شاء الله نفريوها لك غير السمانه دي والسمانه الاخرى. طبع وجا concours وراح concours باك في حياتي قدام، في حياتي 40 سنة شرت concours واحد. انا ما لقيتش نهضر اخوتي، اقسم بالله العظيم. والله غير شوف شاركت concours واحد، والله غير السيد اللي تواصل معايا وقال لي روح شارك تاني، والله ما شارك. انا على بالي كلش لعب حميده ورشام حميده جر عليا، روح تخاطبني غير العشية في اللي خلصتها برك، والمشاركة هذيك طلعت ودرت نهار باطل وروحت. والله vraiment شتي نقول خويا حاجة، والله تحياتنا. هو رب العالمين، رب العالمين مش كاتبها لك، مش كاتب لك ثم حتى وتخدم ثم راح تعاني، فهمتني؟ راح تخرج البلدية. عندك métier، عندك métier، عندك métier. نخدم كلش انا la tout، والله la tout. الحاجة اللي متمكن منها. الحاجة اللي راك متمكن منها انت. فلاحة، jardinier، mécanique، كل حاجة. راك ناجح في اوروبا. اللهم لك الحمد. باذن الله روح راك رابح. ان شاء الله يا ربي وتربح معنا انت ويربحوا الناس الكل اللي حاب ان شاء الله يربح ان شاء الله. ادعي، اسمع، شفت انت ممكن الدعوة تاعك راهي او ال chargeur تاعو مش تاعي. كي نربح الدعوة واحد تاعك ما نصلحش نربحوا ادعي لهم كل هذو اللي إن شاء معايا برك اللي تحت بنيتك الصافية هذه، ادعي لهم دعوه ربي يلحق. كاين ناس في قلوبهم حوايج، عيد عيد منا، ادعي لهم دعوه. الله. ربي ان شاء الله يفرح الناس كامل جمل ونفرحوا احنا معاهم. امين ان شاء الله، ربي يفرحكم خوتي اللي معنا كامل في les commentaires اللي كامل في ال live. وحنا كي تفرحوا انتم نفرحوا احنا. والله غا ça fait longtemps هو انا ما خاطيني فيسبوك ولا المشورات والتيك توك نتفرج صح، نسي نتفرج ديما. قلت له روجي، قلت له جي نهار ونقعدوا قاعدة مع اسلام، والحمد لله يا ربي. والله غير قعدنا قعدة ثاني عالمية ثاني مش والله قال لي ودرك انا جاي فايت تكا طليت عليه bien لاباس لاباس، قال لي قلت له خليني نرقد. قال لي خليني نرقد. قلت له بكري بكري. اسمع. قلت له الصباح انا مبكر، قلت له راح نرقد. قال لي خليني نرقد، قلت له ارواح اسلام وحال live، قلت ما كانش رقاد. قال لي ارواح كيفاه نبعثوا له؟ قال لي يتفرجني مسكينه. والله يتفرج والله يا خويا العزيز. والله يتفرج كاسلام والله. والله غير خويا العزيز. ربي يحفظك. خوتي انا نقول لكم تحياتي لكم على واش عندي signal، ومن بعد انت تكمل لي حكايتي، فهمت؟ عند الناس عندي signal وما خايف على ال live، خايف على ال live، فهمتني؟ او bien sûr، ايش بيك هذا؟